بسم الله الرحمن الرحيم. امتى نقول للمريض لازم تعمل قسطرة تشخيصية؟ هل كل آلام الصدر يلا نجري نعمل قسطرة؟ لا طبعا، في مواصفات معينة وأعراض معينة هي اللي بتخلينا نقول حتميا ولازم نعمل قسطرة تشخيصية. لو المريض جاي آلام في منتصف الصدر والآلام دي بتزيد، مش بتاخد مدة قصيرة وتروح، يعني مش بتقعد ثواني وتروح أو دقايق وتروح، لا الحقيقة بتبقى بروجريسيف وكل مرة بتزيد عن المرة اللي قبلها، فده بيخلينا نقول لا، احنا نبص بشكل أكثر للمريض ده. كمان لو معاه عوامل خطورة، لو هو مريض سكر ومريض ضغط ومدخن أو سمنة مفرطة، الحاجات دي بتخلينا نقول إن في عوامل خطورة للقلب ولازم أعمل قسطرة تشخيصية. طب هي القسطرة بس اللي بتشخص شرايين القلب؟ في عوامل كتير، زي إن أنا ممكن أعمل رسم قلب بالمجهود، ممكن أعمل إيكو دوائي بالمجهود، ممكن أعمل قسطرة إحنا بنقول عليها أشعة مقطعية على شرايين القلب، كمان ممكن نعمل مسح ذري على عضلة القلب. كل دي وسائل بتخلينا نقول إن في مشاكل في الشرايين، ونقدر ناخد فكرة كويسة جدا علشان نقدر نقول المريض ده محتاج قسطرة تداخلية ولا مجرد قسطرة تشخيصية. والناس دايما بتخلط بين التشخيصية والتداخلية. التشخيصية مجرد أنا بصور وهعرف أنا هعمل إيه، ولكن التداخلية بنكون خدنا القرار، بنشوف إحنا هنعمل إيه. شكرا ليكم، واستنونا في مواضيع طبية جديدة مع كلينيدو.